بس اسمع مني يلي مجنني، بس اسمع مني يلي مجنني، انا المتعذب. Hi، كيفكن؟ كيف صحتكن؟ معكن علي المذبوح من قناة مذبوحش. جبنا لكم اليوم فيديو جديد، فيديو بمناسبة الحر اللعين الذي يصيب الأمة العربية، فيديو تحدي الماي ما بين العملاق الصغير شادي غزال. كيفك شادي؟ الحمد لله. تمام؟ ايه. شو كيف معنوياتك؟ منيح. وكمان هلا معنا المتحدي الثاني من باريس، أتت من أقطاب العالم إلى هذا التحدي، معنا Alice in the Wonderland. تحدي اليوم ما بين لبنان وباريس، لبنان وفرنسا، لبنان وخلص ماشي. رح نعمل اليوم 4 تحديات، okay؟ Okay؟ معنا 4 تحديات كلهم بالماي، كلهم خصهم بالماي. فاللي بيربح بيربح واذا واللي بيخسر له عقاب، okay؟ ف يلا نبلش بالتحدي. والتحدي الأول لشادي وأليس، معكن دقيقة ونص، دقيقة ونص لتعبوا هودي قد ما فيكن من الكاسات، okay؟ فخلينا نحط ال timer، المتايمر. معكن دقيقة ونص، okay؟ نحمل كاسة؟ ايه. 1 2 3 يلا. أليس نزلتنا على رجلي. يلا يلا سريع سريع سريع، عبى عبى الكاسة شادي، يلا يلا يلا. 1 1 يلا يلا، بعد معكن وقت، يلا يلا أليس، الثاني الثالث، يلا. طرقتك طرقتك، يلا برافو أليس، يلا يلا يلا. 13. نزلت على فخدة شادي، نزلت على رجلي. يلا يلا تعال كفي، خلص رح يخلص، رح يخلص الوقت، يلا خسرت خسرت خسرت، يلا يلا خسرت خسرت، خسر شادي، خسر شادي، خسر شادي، خسر شادي، خسر شادي، خسر شادي. كفي كفي، يلا تعال لحق حالك، تعال لحق حالك، ما خصنا، تعال لحق حالك، يلا ما خصنا، يلا يلا طيارة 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 طيارة، خلصت، يلا بعد في بعد في بعد في نص دقيقة، يلا يلا على السريع. قلت لك من الأول ما تهدى، يلا. شادي عم تطقل علي. يلا يلا بعد معكم دقيقة راح يخلص، يلا. أليس فكرت عم تستفرغ. يلا ابو علي شادي، يلا يلا ابو علي شادي، يلا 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 بعد في 3، هاي كاسات فاضية، هاي كاسات فاضية، يلا. خلصت 5 4 3 2 1، stop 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 stop. عود عود لنشوف شو عملتوا. تلتلجي. دقيقة لنشوف شادي. عبى 1 2 3 4 5 6 7 8، وضيع وقت علي كمان، قد منه اهبل، ضيع وقت. 1 2 3 4 5 6 7 8. هي نفس الشيء. قديش انت؟ ايه بس ايه بس هي عبت هون اكثر، يعني هي الربحانة. لا شو لا يعني لا لا Look at my down. Look at my down. Get in that, get. خلصنا اول تحدي، والتحدي الثاني، والتحدي الثاني هو اللي بيغطس راسه بالماي بضله اكثر وقت، okay؟ فينا نسكر مناخيرنا؟ تسكر مناخيرك حيلا شيء مهم تحت الماي، okay؟ جاهزين؟ التحدي الثاني. 1 2 3. ماتوا يا واحد. يلا خليك. برافو برافو. أليس استشهدت يا واحد. ماتوا الشباب. ربح شادي. برافو. لك شادي مثل الصوص المبلول. وشادي ربح بالتحدي الثاني. Look at my down. Look at my down. والتحدي الثالث هو انه يقعدوا هون بالارض وعندهم كاسات هون، بدهم يعبوا بتمهم ماء يعني ويبزقوا يتجوا بقلب الكاسات. خلينا نشوف شو بد. 1 2 3. دقيقة ونص، دقيقة ونص. A few moments later. شادي! لك صاروا عليه خلص عليه. داب داب شادي داب داب. والتحدي الرابع هو تحدي الضحك. كمبيوتر هون اللي بدهم يحضروه هون، اللي بيضحك 3 مرات هو اللي بيكون خسران. okay؟ نضحك على هداك. ايه okay؟ اللي بيضحك 3 مرات هو الخسران. يلا علي. يلا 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 يلا، اذا اولت او هيك. طلعوا ببعض وقت كنت يا علا شو دقلها دقلها على ظهر. زمان. يلا نتيجة هلا 1-1. يلا. هي زي القبل، هي هي. مش شادي مش شادي مش شادي. خسرت. لك مدام bitch down، لك مدام، لك ال dab تبع شادي بدها جي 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 جي. اضربيه اضربيه جي. اليز انت خسرتي. لا لا تخليها تعتني. غمضي عيونك. شادي رح يعبي مي بتمه ويبزقن عليها وبدها تعرف شو عرفني. يلا ما لقينا عقاب، يلا حرام. يلا. سمعت. خليك خليكي بعد بعد مرتين. روح يلا. يلا 1 2 يلا على الحمام. لا انا.